يعني بصراحة لو مو اللبس واثاره الجدل وصور فيديوهات الرقص، كان احد تداول موضوعك، حكى بيك، لو اعتمدتي على الصوت فقط؟ لا والله، اعتمد على اللبس وعلى الصوت وعلى الاناقة وعلى التمثيل وعلى ال fashion، اعتمد على كل شيء الله مطيني اياه، كل موهبة الله مطيني اياها انا اعتمد عليها. طيب تيسير، هسه عندنا فقره اسمها اشخاص من العالم الاخر. نعم. هاي تتجهين لكاميرتك هاي وتوجهين رسالة لشخص متوفي، مشتاقة تقولي له اياه، رايده تقولي له اياه، منو الشخص وش تقولي له؟ تخيلي هو مكان الكاميرا. الاول شو تقولي له؟ اقول له انت من عفتني يعني دلتني الدنيا كلش يعني، ويا ريت ما متت، ولو ميت ما اخذني وياك احسن، يعني حيل تعبت انا. صعبة البشر ياكل وحده ينام وحده، الناس ما ترحم، الناس لها ظاهر. حيل تعبت، وولدك ومرتك ما عايفين بحالي، وقرايبك ما عايفين بحالي، وانت فنان، انت علمتني الغناء وانت ربيتني وقلت لي بابا سافري اطلعي روحي هدني حياي ما يعوفنك بحالك، بس انا لا، انا اصريت وبقيت، وانا تعبانة بلياك، واصدق اردج يمك يعني، والله العظيم اردج يمك. هذا عمر طويل تيسير، لا تقولين هيك، لا تقولين هيك، انت قوية، وبالعكس انت اليوم يمكن مصدر قوة لهوايه ناس، جمهورك ومحبيك. ضروري انه ما تكونين ضعيفة، مو؟ لين تعبت. ما يخالف، انت مريتي بشغلات اصعب، مو صحيح؟ كل بشر له قابلية يعني يوصلها بعد خلاص. بس انا متاكد انه الجاي راح يكون احلى بالنسبة لك، وانت منطلقة من جديد، ومتاكد انه بالتمثيل هم راح يصير لك شيء احلى من اللي فات. ان شاء الله. اريدك تفاؤل اكثر، جمهورك هسه ما راح يفرح. مشتاقة لوالدي من راح يعني شفت الذلة كلش، بس هو الوحيد اللي كان يحس بي، وكان مظلوم هم مثلي هيك مظلوم، كلش مظلوم، عاش مظلوم ومات مظلوم. شفتيه قبل ما يموت؟ لا ما شفته، ما لحقت عليه مع الاسف، بس كنت يعني مدللته ادز له مصراف نلتقي بيه، يقول لي بابا ذني يغارن منك، يغارن كاتلتني الغيرة، اطلعي سافر ما يعوفنك بحالك، بس اموت تنكتلين. وفعلا بس ما تدمرن حياتي كلها. احنا بالنهاية سوينا مناشده حتى يتم حمايتك تيسير من الناس اللي دا يسوون هيك شيء، ويمكن بس ظهورك اليوم وناشدتك هاي كافيه انه تصحي ضمائر ناس هواية. هسه كان في ضوجه، نسمع شيء لازم، مو؟ عادي. يلا نسمع شيء، شو تحبين تسمعينه بعد؟ سمعك اسمعك موال العب. يلا شيء ختامي. اي. كنا صغار نقعد وقت الغروب، باب الدار ننطر جيت ابونا، يرجع مبتسم بس وجهه تعبان، يرجع مبتسم بس وجهه تعبان، ومني يشوفنا يضحكن عيون، يجي محمل ابونا اشكال والوان، وتظل تلوم بيهم للحنونه، تعبك هذا تعبك لا يا ابو فلان، تتعب والزغار يضيعونه، تعبك تعبك هذا تعبك لا يا ابو فلان، تتعب والزغار يضيعونه، لكن يبتسم ودموعه بالعين، لكن يبتسم ودموعه بالعين، اقل ام التعب يستاهلونه، هذول حزام ظهرت ساعة الضيج، هذول حزام ظهرك ساعة الضيج، ولك بالشدة يوم فلان عانى، لكن الله، صح صوتك واحساسك، واسف لانه بتشيت. هاي ابوي الله يرحمه الاغنية اهداء. نورتيني تيسير، حبيب قلبي، حلقة كلش حلوة كانت، واتمنى لك كل الخير دائما، لان تعرفين يعني كلش احبك. اشكرك وانا احبك واموت عليك ومشتاقة لك. واني اكثر. هاي اليوم فرصة تشاوفنا. اكيد، وهسه بعد نكمل سوالفنا ورا التصوير. شكرا جزيلا، شكرا. حياتنا اقصر بهواية مما نتصور، لعبه نلعبها صح او نضيع بعبثيتها. كنت وياكم ساري حسام من العالم الاخر.